الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. أعز الإسلام والمسلمين ودمغ الكافرين والمشركين، والصلاة والسلام على رسوله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر المحجلين. أما بعد، فيا معشر المسلمين، اعلموا أن الدين عند الله الإسلام، فالإسلام دين أمن وسلام، الإسلام دين أخوة ودعوة، الإسلام دين محاسن ومكارم، فإن المسلم يعيش في هذه الدنيا لعقيدته التوحيد والرسالة. أخبر سبحانه وتعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. نعم، نشاهد في كل زمان أن أعداء الإسلام والمسلمين لا يزالون يظلمون، يحسدون، يفسدون، يعاندون، فكأنهم قد ملأوا الأرض فسادا وملأوها ظلما وعدوانا وحسدا وطغيانا، إثما وعصيانا، والله المستعان وإليه المشتكى والمفزع. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم: لو لم يبق من الدنيا إلا يوم لا يبعث الله رجلا منا يملأها عدلا كما ملئت جورا. أمة الإسلام والقرآن، أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في حديث طويل عن أشراط الساعة، منها فتح بيت المقدس وهو المسجد الأقصى في فلسطين. عباد الله، بيت المقدس معدن الأنبياء والمرسلين ومدفنهم أرض الشهداء والصالحين. بيت المقدس مقر الأنبياء ومهبط الملائكة، وهو أرض مقدسة مباركة. بيت المقدس أما فيه النبي صلى الله عليه وسلم جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. بيت المقدس مصعد للمعراج. بيت المقدس وزع في الأرض بعد المسجد الحرام بعد 40 سنة. بيت المقدس أحد المساجد الثلاث التي تشد إليها الرحال. نعم أيها المسلمون، روى الإمام أحمد أن الدجال يطوف الأرض إلا 4 مساجد: مسجد المدينة ومكة ومسجد الأقصى والطور، والصلاة فيها مضافعة. نعم، فلسطين عربية من بحرها إلى نهرها ومن شمالها إلى جنوبها، نسأل الله التوفيق. فعن ميمونة مولاة رسول الله صلى الله عليه وسلم أنها قالت: يا نبي الله، أفتنا في بيت المقدس. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرض المحشر والمنشر، إيتوه وصلوا فيه، فإن صلاة فيه ب1000 صلاة. أخرجه الإمام أحمد وأبو داود وابن ماجة رحمهم الله. اللهم انصر إخواننا المظلومين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المظلومين المستضعفين في فلسطين، وانصر عبادك المظلومين في كل مكان وحيد. اللهم حرر المسجد الأقصى من الغاصبين الظالمين. اللهم حرر المسجد الأقصى من الغاصبين الظالمين. اللهم عليك بالظالمين والمفسدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أرنا والمسلمين عجائب قدرتك في أرض فلسطين. آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.